One day, it is my hope that all kingdoms will become one, united under one God. One king. If all men can agree, yes. All that remains of England is Wessex. The birth of an England, the idea of a single kingdom has to begin here. في عام 927 تم توحيد 7 ممالك موجودين على جزيرة في شمال الكرة الأرضية ليصبحوا إنجلند أو المملكة البريطانية المتحدة زي ما نعرفها حاليا. لكن عشان يتم هذاك التوحيد مرت تلك الممالك بحروب وصراعات وغارات من شعب عنيف أعتقد أنكم تعرفوه كويس. نعم يا صديقي، الاسكندنافيين الفايكنجز كانوا متفلتين في هذاك العصر وكان لهم غارات على أوروبا فرنسا، لكن غاراتهم على ممالك الساكسنز في إنجلترا كانت الأشهر. كل هذا تحول من روايات الكاتب العريق برنارد كورنويل إلى مسلسل من 3 مواسم بدأ في 2015 بإنتاج BBC ومن ثم نتفليكس بعنوان The Last Kingdom. And I want them to know that God, Alfred and the aldermen of Wessex are watching. The day of reckoning will come. رغم انه اغلب الاحداث والاسماء اللي في المسلسل حقيقية فعلا، الا انه عشان نكون صريحين احنا ما عندنا المعلومات الكاملة عن هذاك العصر، وهذا اللي خلى برنارد كورنويل يبحر في خياله ويبدع خصوصا في الشخصية الرئيسية في هذا المسلسل. Uhtred Ragnarsson. Uhtred of Wessex. I'm of Bebbanburg. I hear word you are a considerable warrior. Who would you be? أوتريد اوف بيبنبرغ ابن للورد انجليزي يقتل في معركة، فنشوف أوتريد وهو يهرب من حياة الانجليز ويعيش معظم فترة طفولته مع الفايكنجز. هدفه في المسلسل هو استخدام خبراته وما تعلمه من حياته مع الفايكنجز لاستعادة إرث والده المنهوب. شخصية مثيرة للجدل، تقدر بسهولة تقع في حبها وتعشقها، لكن في نفس الوقت تجيك لحظات تقول بالله أحد يفلخ أمه بسيف ويخلصنا منه. بأداء ألكسندر دريموند اللي كان له مشاركات تلفزيونية قبل كذا متواضعة، منها الموسم الثالث في أمريكان هورر ستوري، لكن أداؤه هنا كأوتريد سان اوف أوتريد هو العلامة الفارقة في حياته المهنية. ألفريد اوف ويسكس ملك وسياسي محنك لكنه ضعيف البنية الجسمية. أهدافه هو توحيد ال7 ممالك لتصبح إنجلند. شخصية قيادية متدينة لكنه يضطر أنه يستعين بالهيذن أوتريد لتحقيق أهدافه العسكرية، فيقوم بجعله قائد في جيشه. أداء ديفيد دوسن لا غبار عليه، الآدمي يمثل من 2005 وأشوفه ممثل رائع. واخيرا عندنا الفاذر بايوكا القسيس اللي يوقف مع أوتريد من طفولته. رغم انه أوتريد ترك المسيحية وتعاليمها وصار فايكنج منتهي، الا انه بايوكا دائما واقف معاه ويقدم له المشورة. إيان هارت شارك في افلام ومسلسلات بادوار مساعدة لا تحصى. الآدمي شايب خبير واعطانا كوميك ريليف رائع في شخصية الفاذر بايوكا. We fight for Wessex. We shall make them cry out for mercy and there will be none. وايضا ما ينفع ننسى شخصيات جانبية جيدا كتبت بإبداع زي بريدا صديقة الطفولة لأوتريد، ليوفريتش الجندي الإنجليزي الصلب وصديقه المقرب، وأخوه أيضا الفايكنج راغنر راغنرسون. لا مو هذا،
هذا ما ينفع تقارن. شيل فايكنجز من دماغك. صحيح انها نفس الحقبة لكن ذا لاست كينجدم له منظوره الخاص على الاحداث ونكهة خاصة فريدة. طبعا الان ممكن يجيني اي احد يقول لي انا شايف فايكنجز وجيم اوف ثرونز ومكتفي من الحقبة التاريخية. انا بطبيعة الحال ححزن عليه وحضطر اني ابذل جهد اكثر في الاجابة على السؤال الكوني. ليش؟ Why? ليش؟ And why? That's enough. You have said enough. Now sheathe your sword and remember where you stand. The Last Kingdom يختلف عن كل مسلسلات هذه الحقبة بتميز شخصيته الرئيسية وغبائها في نفس الوقت. أوترد بجذور بريطانية لكن بأخلاق وغضب الفايكنجز دائما يدخل في مشاكل ويتخذ قرارات ترجع عليه بالسالب. وفي المقابل عندك ألفريد، ملك ذكي لكنه محاط بالكثير اللي يعتقدوه ضعيف بسبب أمراضه وبنيته الجسمية. أعتقد أن الشخصيتين كلها مثيرة وصراعاتها الداخلية أضافت لصراعها عمق ومتعة. I'm here to serve myself. Alfred means nothing to me but a path to take back what's rightfully mine, my land, my wealth and my title. صحيح انه المسلسل يتمحور حول شخصية أوترد، إلى انه الشخصيات الجانبية مكتوبة بعمق وبتشوفها تتطور بشكل منطقي. خذ مثال، عندك شخصية إثل وولد، شخصية مسلية جدا وعندها آرك رهيب منطقي يستمر معاك طوال المواسم الثلاثة. This interruption cannot be allowed to go unpunished. Now shut up. I wish he said it to you once in his life, but he did not. So I will. Shut up. Damn it, she's a good actress. زاوية ممتعة على حياة الفايكنجز وعاداتهم، لكن أيضا على البريطانيين وعاداتهم وتقاليدهم في تلك الحقبة. ناهيك عن أنه The Last Kingdom يعتبر مسلسل دقيق تاريخيا وأدق بكثير من فايكنجز. هذه الدقة في الكتابة صاحبتها دقة في الإنتاج، فتشوف أنه ممثلي أدوار الفايكنجز في The Last Kingdom كلهم اسكندنافيي الأصل من السويد، النرويج، الدنمارك وغيرها، وممثلي أدوار الساكسنز الإنجليز كلهم بريطانيي الأصل. اختيار إبداعي رائع تشوف نتيجته في أحجام الشخصيات ولهجاتها. For my lights! Shields up! قدرة إنتاجية متعوب عليها ومشاهد حروب طيبة في الموسم الأول لكنها بتكبر مع المواسم. إكسسوارات الممثلين وملابسهم ما عليها خلاف، بالإضافة لساوند تراكات موسيقية رهيبة بتناسب اللي بنشوفه على الشاشة. لكن لازم أذكر إنه The Last Kingdom مسلسل متصاعد في مستواه، بمعنى لو حسيت بعدم الاتصال في الموسم الأول لا تيأس وكمل الموسم الثاني والثالث، وأنا أوعدك إنك حتتعلق في الشخصيات، تفهمها أكثر وتستمتع بأحداث المسلسل. I am grateful. I am indebted. But I have my own path to follow. Destiny. Destiny, Lord. نزل الموسم الأول من The Last Kingdom في 2015 ب8 حلقات، الثاني ب8 حلقات والثالث ب10. هذه مجموع 26 حلقة، تروح تشوفها تستمتع فيها وتكمل معانا الرابع اللي الآن أعلن البدء في إنتاجه. الموسمين الأولى فقط من The Last Kingdom موجودة على نتفليكس لو حابب تشوفها، لأنه الثالث نتفليكس اختارت إنها تنزله في دول ودول لا، واختارت إنه دولنا تكون من الدول اللا، فالله العالم متى حينزلوه. ما فاز بجوائز ضخمة لكن هذا ما يعني لك أي شيء، في حال إنك كنت تستمتع بمسلسلات هذه الحقبة وتعجبك سياسة جيم اوف ثرونز وحروب الفايكنجز، أعتقد إنه The Last Kingdom حيناسب ذوقك وحتستمتع بمشاهدته. Destiny is all. ختاما يهمني تقول لي شخصيتك المفضلة من The Last Kingdom تحت في التعليقات، بالإضافة لأي مسلسل تبغاني أقول لك ليش لازم تتابعه في الشهور القادمة. زر السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، ودايما كون فيلمر or you will be no more. So come for Wessex. السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، ودايما كون فيلمر.